كل عام والجيش العربي السوري إن شاء الله بألف خير. هذول حماة الديار اللي بترفع لهم القبعات وعلى التضحيات اللي بيقدموها فداء للوطن والمواطن. الله خلينا الجيش ويخلينا سيادة الرئيس والجيش العربي السوري فخر لنا ولسوريا كلياتنا. طبعا احنا بنفتخر به كجيش عربي سوري، بنفتخر به كجيشنا واولادنا كلنا نحن بالجيش، نحن نفتخر بهذا الشيء وسيادة الرئيس بشار الاسد. نبارك للجيش العربي السوري انتصاراته في هذا اليوم المبارك. الشعب السوري كله جيش واحد. نحن كرديف في حزبنا العظيم حزب البعث العربي الاشتراكي نقول كلمتنا بأن نكون رديفا للجيش العربي السوري في هذا اليوم المبارك. كل عام هم بخير، الله يجزيهم الخير والله يحميهم ويوقفوا فوق رؤوسنا إن شاء الله. كل عام هم بخير والله يثبتهم مشان يحرر الوطن من الإرهابيين.